صاحبتي وحبيبتي، هاد الخطرة قلتي لي دايرة لي نقصي لي شويه. هي هاد الخطرة يا درجه الله، هادي منتوج بلادي. انا ما تشجعوش منتوج بلادي. هاي لو قدامكم la preuve، لابستها عادي في بلادي normal. جبت لك فيها واحد les couleurs، تبعي معايا. والله اختي تبغيت نتوب لربي، والله العظيم تبغيت نحبس من الفتنة اللي كتقولوا. علاش ديك الفتنة اللي كديروا فيها نتوما كتجيو عندي انا تقولوا لي بركة من الفتنه؟ انا بغي نتوما اللي كديروا فتنة وانا بغيت نحبسها في سبيل الله. حبسوها العار، حبسوا. نعرف ما تنقول اليوم تبت الى الله، تلقى شي فيديو تيفقصني تنولي عاوتاني تنهضر. وراه بغينا نتوبوا، نطي عاوتاني ساليتو ال congé، ها ساليتو ال congé. قالت لك منتوج بلادي، شكون اللي نتجو ليكم؟ تبون؟ شكون نتجو؟ شكون من فوقاش كان عند جدكم جلابه وبالسفيف او اللي تعرفي السفينة انتيا او وجه البرميل؟ ها اختي وخلينا نتقاو الله، خليني اختي، خليني. انا بغيت ندير روتيني اليومي، مبقيتش نحمل نهضر عليكم، وعطيوني التيساع. هانتي هانتي انا تنقدم لك، شوفي ما كاين حتى رايه بيضة. ها سربيته، ها شوفي، ها سرقه زاد، ها قول لي صحاباتك، ها عطيونا التيساع العار. ها حجر العافيه، ها حجر خلينا ندير شي حاجة في حياتنا. بقاش انا بعدا الشيء هذا بقيت بغيت نهضر ومواضيعكم طلعوا لي في راسي. ومع دابا انا انسانه مع انا عندي الفصام في الشخصيه، تنبغي التغيير، كنبغي التغيير، وبقيتش نحمل نهضر عليكم. اويلي اختي واش ما تحبسوش؟ وقالت لك من انتاج بلدي وطني، تينا انتاج محلي. وانا واخا نمشي نرقد اختي، خا نمشي نرقد.